بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأخصائية أمنية عاهل جزار، أخصائية علاج أمراض التخاطب والبلع. الله يحييكم معنا اليوم ضمن الحملة الإلكترونية للتوعية بأمراض التخاطب والبلع في مستشفى الملك فيصل التخصصي ومركز الأبحاث. حابة أتكلم اليوم عن دور أخصائي البلع والتعاون الممكن بين أخصائي البلع وأخصائي التغذية العلاجية. قبل ما نتكلم عن التعاون اللي بينهم، أبغى أشرح أكثر عن أمراض البلع. أولاً، تعريف البلع هو عملية نقل الطعام من مرحلة الفم إلى البلعوم ومن ثم إلى المريء ثم إلى المعدة. متى يحصل صعوبة في البلع أو مشاكل في البلع؟ عندما يحصل أي مشكلة في أي مرحلة من هذه المراحل. فمثلا يكون في مشكلة عند الطفل في الرضاعة أو تجهيز البلعة في الفم، مشكلة في المضغ ونقل الطعام إلى مرحلة البلعوم. في المرحلة البلعومية أي مشكلة تحصل في مرحلة البلعوم بحيث أنه ما ينتقل الطعام بطريقة سليمة وبطريقة آمنة، فيحصل تسرب للسوائل أو الأكل في ممر التنفس، وهذا ما نسميه بالشرقة، وهي خطرة ويجب التعامل معها والتدخل من خلال أخصائي البلع. طبعا هذه المشاكل تكون لأسباب عضوية، أسباب جينية، أمراض عصبية، التشنجات، الإصابات الدماغية أو الجلطات. فهذه المشاكل تؤدي إلى سوء تغذية، جفاف، عدم اكتساب للوزن، تأخر في النمو، وطبعا تكرار الالتهابات الرئوية. فكل ما نتدخل مبكرا كل ما نستطيع أن نقدم خدمة إيجابية إلى الأشخاص الذين يعانون من صعوبات في البلع. نرجع لدور أخصائي البلع. يكون عن طريق التقييم الشامل، مراجعة الحالة وأخذ التاريخ المرضي، التعرف على الأعراض والعلامات التي تجعلنا نشك أن هناك صعوبات في البلع، ونقوم بتقييم كامل لمهارات الأكل. بالنسبة للأطفال تكون عن طريق الرضاعة وحتى البالغين، لأنه هذه الصعوبات في جميع المراحل العمرية ممكن يمر بها الأشخاص. ونقوم بإجراء تجربة للأكل، عن طريقها نقيم كيف الطفل أو الشخص بيستخدم عضلات الفم في تجهيز الأكل والمضغ والبلع بطريقة آمنة. وبعد ذلك بعض الحالات نحتاج أن نقوم بعمل فحص عن طريق الأشعة، أو هناك يعني فحوصات أخرى يمكن عملها لبعض الحالات. بعد ذلك نستطيع أن نقدم خطة علاجية تكون عادة بتغيير بعض العادات. إذا كان الطفل يأخذ تغذيته بطريقة غير سليمة، وضعية الجلوس عنده غير سليمة، ممكن تغيير بعض نوعيات الأكل. فمثلا إذا كان صلب ممكن نجعله أنعم أو قطع صغيرة. أيضا تغيير كثافة السوائل، فإذا كان يعاني بعض الأشخاص من صعوبة في بلع السوائل الخفيفة مثل الماء مثلا، ممكن أن نكثف هذه السوائل بحيث يكون بلعها بطريقة أأمن وأسهل على الأشخاص. كمان نستطيع تقديم تمارين تحفيز حركي وحسي بحيث يساعد على تقوية العضلات المستخدمة في عملية البلع والأكل. في هذه المرحلة أيضا نستطيع التعاون مع أخصائي التغذية العلاجية، بحيث يقوم أخصائي التغذية العلاجية بتقييمه، وإذا كان الشخص عنده مشاكل في الوزن، يحتاج زيادة وزن، يستطيع أخصائي التغذية تقديم المشورة في وضع جدول تغذية مناسب على حسب الحالة وبرنامج غذائي متكامل، كيف يستطيع أن يزيد من السعرات الحرارية في الأكل، إعطائه بعض المكملات الغذائية لتحسين الوزن.
ومساعدة الأهل بتقديم الخيارات التي يتقبلها الطفل. طبعا إذا كان المريض طفل ويحتاج أنه يتقبل الأكل بطريقة أفضل، وإذا كان على كثافات محدودة أو حمية معينة، أخصائي التغذية يساعدنا في هذا المجال. في بعض الحالات يكون البلع غير آمن، معنى أنه السوائل أو الأكل قد يتسرب إلى ممر التنفس ويسبب على المدى البعيد مشاكل في تكرار التهابات في الرئة، وقد يدخل الطفل أو الشخص إلى المستشفى ومضادات حيوية وعلاجات. فنحاول أن نتجنب هذه الأشياء في وقت مبكر. بعض الحالات اللي يكون عندهم مشكلة يعني مشكلة شديدة في البلع، يحتاجوا مساعدة عن طريق التغذية البديلة أو التغذية عن طريق الأنبوب. فالتدخل العلاجي من هذه الناحية يكون بالتعاون بين أخصائي التخاطب والبلع مع أخصائي التغذية العلاجية بتوفير التغذية الأنبوبية والمكملات الغذائية. دائما يكون في تعاون بيننا في التحويل، نحول على أخصائي التغذية إذا كنا نحتاج مساعدة في الأنواع المختلفة للأكل والكثافات المختلفة، بحيث أنه يرتبوا جدول للمريض. وأخصائي التغذية كمان يحول لنا إذا جاء أي مريض يحتاج مساعدة بحيث يظهر عنده مشاكل في البلع والأكل، أو لا يتقبل الطفل الأكل بطريقة كافية، أو عنده نقصان في الوزن أو رفض للأكل، فكمان يستطيع أخصائي التغذية العلاجية التحويل إلى أخصائي البلع في الوقت المناسب. ممكن نبدأ الآن مع الأسئلة. جانا سؤال: إذا ما زاد وزن الطفل أتابع مع أخصائي التغذية أو أخصائي التخاطب؟ في البداية نفضل أنه نتابع مع أخصائي التغذية عشان يشوف إيش السبب في نقص الوزن أو عدم زيادة الوزن. هل هي أن الطفل على حمية معينة أو ممنوع من بعض الأنواع، ولا هل هناك مشكلة في عضلات البلع ومشكلة تحتاج تدخل أخصائي البلع؟ فيمكن أن يحول أخصائي التغذية الحالة إلى أخصائي التخاطب والبلع ليقدم المشورة اللازمة للطفل. عندنا سؤال ثاني: إذا كان الطفل على أنبوب المعدة متى ممكن نستغني عنه؟ طبعا إذا كان الطفل على أنبوب المعدة فأكيد فهو لسبب، وهذا القرار يرجع إلى يعني لا يكون قرار أخصائي مثلا التغذية لحاله أو أخصائي التغذية البلع لحاله، عادة يكون شيء مشترك بين أخصائي البلع وأخصائي التغذية وكمان الطبيب الأساسي. إذا كان الطفل يستطيع أن يأخذ الأكل بطريقة كافية عن طريق الفم وبطريقة آمنة من غير ما يكون يشرق على الأنواع اللي هو قاعد يأخذها، فممكن نستغني عن أنبوب المعدة. تمام، نشكر لكم متابعتكم، والفقرة القادمة.